السلام عليكم. بنكمل موضوع الكف. بننتقل إلى النقطة الثانية المهمة في السعلة، ألا وهي تقييم السعال واحتساب الإحالة. احنا غالبا نطرح الإحالة على جنب، بس في السعلة لأنه لها شرح وتوضيحات على موضوع التشخيص، فلذلك نبدأ أول حاجة بمن نرجع هنا. نبدأ أول شيء بالفترة الزمنية، الديوريشن، الفترة. طيب يقول لك إذا كانت الفترة الزمنية للسعلة غالبا يقول لك السعلة سيلف ليميتنج، أيام وتروح من نفسها، ولكن إذا كان ما فيش تحسن وجلست فترة زمنية طويلة أكثر من 2 أسابيع، في هذه الحالات لازم إنه نعمل تحويل للمريض اللي عنده سعلة مزمنة، بمعنى عنده سعلة وفترة زمنية طويلة كرونيك. في هذه الحالة يفضل تحويلها. رقم 2 نيتشر اوف كف، طبيعة السعال. إذا كانت رطبة، يقول لك إذا كانت السعلة ويت، ركز معايا، إذا كانت السعلة ويت رطبة then we ask about the color of septum. اسأل إيش لون البلغم اللي موجود معك. غالبا يكون الإفرازات مع السعلة الرطبة إفرازات بيضاء أو من غير لون، إفرازات بيضاء أو من غير لون. ولكن إذا كان في لون في البلغم هذا، في الإفرازات لون أصفر أو أخضر أو بني، في هذه الحالة لازم إنه تعمل تحويل للمريض، لأنه ممكن يكون عنده عدوى في الجهاز التنفسي، فيحتاج عرض على طبيب بشكل كبير، أو في حالات لما يكون فيها دم، فلازم على حسب طبيعة السعال. هل في البلغم؟ يقول لك أيوة. طيب إذا كان في بلغم، إيش لون البلغم هذا؟ هل هو ابيض صافي؟ اذا كان لونه ابيض صافي او شفاف ما فيش مشكله، ممكن فيرال انفكشن، حاجه بسيطه وما فيش اي اشكاليه، مش لازم تحويل. اعطيه مذيب للبلغم ومع مثبط للسعال وانتهى الموضوع. ولكن اذا كان يقول لك ايوه في بلغم والبلغم لونه اخضر او البلغم لونه بني او اصفر، في هذه الحاله ممكن يكون المريض عنده عدوى في الجهاز التنفسي، فيجب عمليه الاحاله. سي، ايش الاعراض المترافقه مع السعله؟ في حمى؟ ما فيش حمى. في ضيق في التنفس؟ ما فيش ضيق في التنفس. في ارتفاع في مثلا السعلة تزيد في الليل، تزيد في الصباح، تزيد مع الاكل الى اخره. طيب ايش الاعراض المترافقة؟ اول حاجة نيجي مع الكرونيك كف، مع السعال المزمن المصاحب وذ هيموبتيسيس، اللي هو مع مع بزاق دموي، يعني سعلة مع خروج دم. associated with chronic fever، وحمى مرتفعة بشكل مزمن، يعني سعلة مزمنة وحمى واصل مرتفع عندك، وويت لوس وفقدان للوزن. يقول لك انا ليا فيها سعلة والحمى مرتفعة لي اكثر من اسبوعين، واشوف هذه الاسبوعين وزني انخفض، تمام، وفي الليل اصحى وانا متعرق، عندي عرق بشكل كبير. هذه غالبا تكون اعراض لمرض التيبي اللي هو السل الرئوي. طيب مرض سل رئوي يحتاج تحويل ولا ما يحتاج تحويل؟ طبعا يحتاج تحويل الى اطباء، وممكن الطبيب يحوله الى مركز خاص بمرض السل الرئوي. وصلت الفكرة؟ اذا الاعراض تهمنا الان في صيدلية المجتمع وفي تشخيص حالة المريض، لانه مجموعة الاعراض اللي بيقولها بتعطي لي مؤشر ايش عند المريض وكيف الوضع معه. رقم 2 ممكن يكون معاه شيست بين، ألم في الصدر، مع شورتنس اوف بريث، قصر في التنفس، يعني نفسه قصير، مع ويزنينج، صفير، خاصة عند التنفس، ويعمل ويبنينج. This symptom required repair، على اساس يعمل فحوصات. هذه الاعراض تعطيك مؤشر انه عنده ممكن يكون عنده سعال ديكي وبينكف اللي هو يكون عنده مثل ضيق في التنفس والم في الصدر مع صفير مع تكرار في السعلة. غالبا يقول لك اللي هو 100 سعلة، يعني كح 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 كح. وضحت الفكرة؟ بعد هذه هنا نشك انه عنده سعال ديكي، فلازم نعمل له تحويل على اساس يعمل فحوصات تأكد لي هل عنده سعال ديكي او ما عندوش سعال ديكي. فلازم الفحص، مش انه اقول الان خلاص 100% عنده سعال ديكي، لا، هنا في اشتباه انه يكون عنده سعال ديكي، فلازم يحول على اساس يعمل له فحص. طلع الفحص بوزيتيف في سعال ديكي، عالج السعال الديكي. طلع الفحص نيجاتيف، الحمد لله ربنا سلم عليك وعالج لي السعلة بشكل عام. اللي بعده
رقم 3 يقول لك لما يكون معانا السعلة مالها تزيد متى؟ تزيد في الليل، اللي هو في حالة الريكرنت نايت تايم كف، بمعنى السعلة المتكررة متى؟ في الليل، خاصة عند من؟ عند التشيلدرن، عند الأطفال. with or without wheezing، يعني سواء كان معاه صفير أو بدون صفير. هذا غالبا راح يشير إنه موجود عندنا إيش؟ أزمة، بس مش هو لازم أزمة، بس غالبا هذه تكون أعراض من؟ الأزمة، ويجب إحالتها، خاصة إذا كان في تاريخ عائلي، بمعنى أبوه، أخوه، عمه، جده، أمه إلى آخره، كلهم معروفين إنهم مريض ربو، عندهم أزمة، عندهم ضيق في التنفس، وهذا الطفل حصل معاه سعلة في الليل بشكل واصل مع حدوث إيش؟ صفير أو من غير صفير، وغالبا هنا أشك إنه عنده إيش؟ أزمة، خاصة لو كان في تاريخ مرضي. ولكن إيش ولكن؟ معنا مثل الملاحظة يقول لك في النايت كف، السعال الليلي خاصة في الأطفال، السعال الليلي عند الأطفال شائع إلى حد ما مع إيش؟ مع الكومون كولد، بمعنى لو طفل عنده زكمة والسعلة تحصل معاه في الليل، تمام، تزيد السعلة معاه في الليل وعنده أعراض زكمة، ما اجيش أقول المريض على طول عنده أزمة، عنده ربو، لا، هي غالبا ممكن تكون مع من؟ مع نزلات البرد. فلذلك لا تخوف المريض وأهل المريض وإلى آخره وتقول لهم ولدكم فيه ربو، لا، الأعراض عنده إيش؟ نزلة برد، فممكن يحصل هذه الأعراض. بس إذا ما فيش نزلة برد، ما فيش معانا إيش؟ نزلة برد نهائيا، ما فيش نزلة برد، وفي نفس الوقت الأعراض موجودة وأبوه وأمه وخاله وجده كلهم فيهم ربو، في هذه الحالات أشك إنه عنده إيش؟ ربو. بس إذا كان عنده أعراض البرد فإذا ما أعتقدش إنه يكون عنده إيش؟ ربو. طيب إيش أعراض نزلات البرد؟ يقول لك غالبا أعراض نزلات البرد تشمل التهاب الحلق، سيلان أو احتقان في الأنف، تمام، هذه أعراض إيش؟ البرد. رقم 4 coughing during the إيش؟ recommend. طيب أثناء الاستلقاء، يعني المريض لين يمتد، لين يسبح، تمام، لين تستلقي، وصلت الفكرة معانا، يحصل معك إيش؟ سعلة. يقول لك أنا أول ما أمتد، خاصة لو ما فيش تحتي وسائد، أحس إن السعلة تزيد، تمام، هنا غالبا قد يكون مؤشر لارتجاع مريئي، قد يكون مؤشر لارتجاع مريئي، وربما تكون مؤشر لاحتباس السوائل في الرئة بسبب أمراض فشل القلب، ممكن يكون برضو فشل القلب. ولكن عندما مريض يكون شباب، القلب عنده سليم، ما فيش عنده أمراض قلب، ما فيش عنده أي مشاكل في القلب، تمام، بس يعني غالبا عنده إيش؟ حموضة، حرقة، ما حرقة، ويقول لك أنا لين أمتد تجيني سعلة، فغالبا يكون سببها ارتجاع مريئي، ونعالجها كما تعاملنا مع الارتجاع المريئي بالأدوية المساعدة، ممكن BPI مع إيش؟ مع دومبريدون. آخر حاجة، في حال فشل الأدوية يفضل تحويل من؟ المريض، إذا تمت تجربة أحد العلاجات المناسبة أو أكثر دون فائدة، في هذه الحالات يجب تحويل المريض إلى طبيب. طيب قبل ما ندخل في الأدوية نيجي نأخذ فكرة على النن فارماكولوجي فور كف، بمعنى من غير أدوية قلنا المشكلة التخرش اللي بيحصل معانا في من؟ التخرش اللي بيحصل معانا في الجهاز التنفسي، وغالبا يحصل تأثير للمستقبلات، لأن المستقبلات قريبة وراح تتأثر بشكل سريع وتعمل لي تحفيز لمركز السعال في الدماغ، فلذلك نعمل عملية تلطيف للسعلة. كيف نعمل عملية التلطيف للسعلة؟ يقول لك ممكن عملية التلطيف دوميننت نن ميديكال من غير أدوية، مثل المصوص يقلل إيش؟ التهيج حق السعلة، تمام. مصوص إيش غالبا يكون مع المصوص؟ ممكن تعمل له عملية التلطيف من غير مصوص، من غير خارجيا، مثلا عسل وليمون، مثل هنا معانا ستريبسز مصوص، الهدف الرئيسي فيها مش المادة الفعالة أو إلى آخره، الهدف في الأول والأخير كم عملية التلطيف والترطيب اللي تعمل به ليه في الحلق، وصلت في الثروت كيف تعمل لي تلطيف. شوف هو مكتوب عليها smoothing effective relief for sore throat، يعني له تأثير إيش؟ ملطف، له تأثير ملطف.
طيب إذا استخدام إيش؟ المصوص. بعده بشكل عام يفضل المريض اللي عنده سعلة تخليه يشرب سوائل بكمية كبيرة، سوائل، يأخذ سوائل بكمية كبيرة، عصائر مع عصائر، قهوة، شاي، إلى آخره. هذه تساعد بتخفيف أعراض السعال. آخر حاجة اللي هو ممكن تعمل ستريم انهيليشن، اللي هو كما موضح معانا في الصورة، بخار ماء في صحن، يعني يكون في بخار ماء، وتعمل عملية التغطية وتستنشق ايش؟ البخار الصاعد من الماء. بيكون اكثر امانا بشكل كبير جدا لحالات اطفال، لحالة حوامل، لحالة كبار، لحالة صغار. بس لا يفضل انك تخلط مواد مع ايش؟ مع الماء. بخار ماء يكفي. البعض يقول لك بخار ماء وفكس، بخار ماء ونعناع، بخار ماء وهيل، بخار ماء وزر. لا، بخار الماء يكفي لعملية تلطيف مجرى الهواء وتخفيف أعراض السعال. هذه الآن المعالجة نسميها نون فارماكولوجي، بمعنى معالجة ممكن تعملها في البيت لتخفيف أعراض وتهيج الجهاز التنفسي. بعد ما خلصنا بندخل الآن في الفارماكولوجي أنتي كف. بنعمل راحة وبنرجع إن شاء الله.